ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب. الله الله الله، أحسنت ما شاء الله. خلقه من تراب. خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الله. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه